بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعينا الاوفياء من مجان تحية نيوز هنديت ابطيب اقنق في حي بشاريني الحي الهام دي بنطيب قبالة قبار إذ المسجد المركزي دي بنطيب اقنق ربني باب المحل التجاري دي بنطيب. بالصدفة نتفاجأ مشتورا أنه مجموعة النفايات مجموعة بشاريني التجار العشوائيين الخضار والفواكه البقايا غاني نيوذانا لقين غاصه هو الاخ. بعدا السلام عليكم. قد ما نخفنش ما نتواجد من الضرر اسمه يجي حقا دي نهاني ذا. نشين اسم ميمون بوزنار غاري محل اصلاح الهواتف النقاله، ومن احسن نهضروا بالعربية احسن. عندي محل تليفونات حدا حي الهام مسجد المركز. هاد الناس هادو كيتعداو علينا، كيجيو كيفرشونا في كسميتو في باب المحل، يعني كنعانيو معاهم واحد المعاناة، مرضنا مع هاد الناس هادو. كيجيو في العشية وكيسميتو كيف كتشوفوا كيلقاو هاد العتبة هادي كانه الطبلة ديالو هو باش يجي يدير عليها التجارة ديالو هو، كيعمر لك باب المحل ديالك ما تلقاش منين غدوز. جا عندك client ما يقدرش يدوز عندك المحل، وزايدونا انتم كي كتشوفوا كيرمي لك الخضرة فاسدة هنا، كيتم جاي انسان كيصدم عليها كيدخل لك باب المحل، ها هو كيوسخ لك المحل. يعني وكنعيشوا معاهم واحد المعاناة، واحد المأساة مع هاد الناس. مشينا عاود مشينا وتجمعنا يعني التجار ديال موالي المحلات وهذا مرارا وتكرارا كنمشيو عند القايد، كنمشيو عند القايد وكنعلموا بهم، كيجيو يومين كذا وكيرجعوا كيف هذا. وزايدون على هذا الشيء هادو انه واحد المرة ضربوني هنايا، ضربوني تكرفسوا عليا، جاو عمروني منين قلت لهم هذا الشيء راه ماشي معقول، جاو تكرفسوا عليا وهذا الشيء راه ماشي حق، هذا الشيء راه ماشي قانون. هذا الشيء احنا راه حنا مرضنا مع هاد الناس هادو، راه مرضونا مرض نفساني مع هاد الناس هادو. يعني كنطلبوا منكم الله يجازيكم بخير، الا كان شي قانون هذا الشيء راه ماشي حق، هذا الشيء راه منكر، هذا الشيء راه منكر. هذا الشيء انسان يجي يدير لك الزبالة قدام المحل ديالك، ومنين تهضر معاه يضربوك، يتحاماو فيك، يضربوك، يتكرفسوا عليك. راه حنا يعني في دولة حق القانون. كنطلبوا يعني من السلطات المحلية يقوموا بالواجب ديالهم، يقوموا بالواجب ديالهم. شنو هو الطلب ديالكم نتوما كتجار محلات تجار ارباب محلات تجارية بحي الهام في جماعة بنطيب؟ المطالب شنو هو المطلب ديالكم؟ هذا المطالب ديالنا باش يهزوا علينا هذا الضرر، هذا الضرر هذا. يعني كيجمعوا علينا القاذورات هنا والزبل والوساخ والخضره ديالهم، كيساليو الخضرة كيلوحها كذا، كيتجمعوا علينا الدبان وكذا. انا بالنسبة لي انا مضرور، بعد انا مضرور، كنصوب التليفون كنمسح الشاشة باش هذا كتجي تقلب كي سميتو باش تلصق الشاشة كتلقاها توسخات لك بالغبره. من باب الاحترام انه التاجر كما كان باغي يعرض السلعة ديالو للتجارة على الاقل يحترم غير الباب. اما كما كتشوفوا الاخوان راه بالصدفة دزت انا من هنا والسيد يعني كيحل الباب المحل ديالو بالصدفة ولقينا هذا الشيء. يعني انا لقيته هو يعني اقترح عليا انه نسجلوا هذا الفيديو باش نوصلوا له الرسالة ديالو الراي العام. من باب الاحترام كما قلنا ما يخليش بعدا قدام الباب، احترام باب. دابا راه حنا في الصباح، يعني فوقاش كيعمروا هذا الشيء في العشية، يعني مر العصر ما كتلقاش الشارع هنا، ما كتلقاش من غدوز. يعني مراة الا كانت ساكنة هنايا ما تقدرش تدوز، يعني الناس مفرشين في الشارع. واش هذا الشيء حق؟ ماشي حق. يعني مفرشين في الشارع و client الا بغى يدوز عندك مرا ولا هذا ما تقدرش تدوز عندك، ما تقدرش. كيفرشوا كيلقاو هذه العتبة هذه كانه طبله، كيفرشوا السنادق. وانتم كنتوا تشوفوا ها هما هرسوا لي الزليج كله مهرس، كيجي كيلوح الصنادق هنا ديال الخضرة، هو هرسوا لي الزليج كيوسخوا لنا المحل. هادشي راه كنعيشوا واحد معاناة. سبق لك شرحتي لينا انه تعداو عليك، شكون تعداو عليا؟ هي عندي الشهود ديال الجيران. شنو اللي تعدى عليك؟ خضار مثلا؟ الخضاره جيت ثلاثة بهم لقيتهم يعني مستفين هنايا، واحد ناعس ليه واحد ناعس ليه. ما قلت لهم كيفاش هادشي؟ شحال هادي في المدة؟ في رمضان، يعني التالي ديال رمضان في ذاك الايامات ديال العواشر ديال العيد الصغير. جيت لهنا من قلت لهم هادشي راه ماشي حق كذا ما هادي. ناضوا ثلاثة بهم غوغوا عليا وتكرفسوا عليا وجرحوني هنايا. هادشي راه ماشي معقول، هادشي راه حنا انا بالنسبة لي راني مرضت مع هاد الناس، مرضونا في عقلنا، مرضونا. كنطلبوا منكم الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، يعني ترفعوا علينا هذا الضرر. احنا مضرورين في هذا الشيء هذا، راه حنا عايشين في وسط الزبل. انسان كيجي يدير لك زبالة في وسط المحل، راه هذا الشيء ماشي معقول، ماشي معقول. كيتجمع علينا الدبان والناموس ويعني كنعيشوا معاهم واحد المعاناة مع هاد الناس هادو. الله يجازيكم بخير. رسالة واضحه، واضحه، رسالة واضحة ايضا لي. الله يجازيكم بخير. هذا الشيء هذا كنطلبوا منكم، هذا الضرر راه ترفع علينا. راه مشينا مرارا وتكرارا للسلطه، كنعلموا بهم، كيصيفطوا مخازنيه، يجيو نهار يومين كذا وكيرجعوا كيف كانوا. يعني هذا الشيء كيتكرر ديما، راه ماشي معقول، هذا الشيء ماشي معقول. الله يجازيكم بخير.